حابة تطلعي ال moral يا اختي، نكونسيك بارسلان extensions. كنت شفتها déjà عند سوزي و ça fait longtemps وانا حابة ندير les extensions تاعي عندهم. Vraiment اذا شعرك طويل، قصير، حبيتي تعمريه، volume، طول شعر حير. شوفوا la qualité هبال. انا داروه لي vraiment معمر، عجبني، هبلت عليه. ومهما كان شعرك قصير vraiment حيخبولك la démarcation. انا كنت خايفة يبان زعما هذا قصير وهذا شوية وهذا، vraiment شوفوا هبال، ما شاء الله، روعه روعه. خدمتهم rapide، متحوفه، الشعرة تاعهم شوفوا رطبه رطبه comme pas possible. هاي لك même اذا عندك la couleur تاعك ماهيش سوا سوا يسقموها لك، parce que انا كان حال لي noir عاودوا داروا لي coloration. ما شاء الله. تحبي هكا هادوما adhésif، تحبي micro-kératine وسمام، تحبي micro-kératine، واش حبيتي يديروا لك selon le budget ديالك. وخدمتهم à petit prix par rapport le marché et la qualité de ouf. الله، اليوم comme toujours رانا عند Signature نحيتك. On a pris هادوما، c'est des croquettes de crevettes camembert pané. دوك ندير لكم dégustation. الله الله، هنايا وشنو هذا؟ Filet l'entrecôte، filet، عندنا filet، الله الله، ب l'accompagnement. Accompagné de son riz, risotto. هذا c'est un risotto là. وعندنا ثاني poulet à la crème، الله الله، بالطبع des mojitos. Les copines، راني بال new look، السكت السكت، راني شابه اليوم. واش تشهيت؟ واش تشهيت؟ Les croquettes تاع كروفيت تاع Signature. الله الله الله، على بالكم واحد البنه، راني شابه يا اختي يا اختي. هيا نديرو dégustation انا وسوسو، يلا بسم الله. هيا روحي رفدي، دوكا تدلي عليا. Oh là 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 là. C'est des croquettes de crevettes بزاف بنان. شوية. C'est ce qu'on va prendre, c'est ça. تعمرها بالكروفيت بنينة. ما شاء الله. ندير dégustation معايا لازم. C'est trop belle. عطيك في تعطيك رايها. عندي. كلواني كاع. كلواني كامل. La sauce، la sauce تاعهم. La sauce عجب. ما عنديش la sauce برك معايا. Manque la sauce معايا، merci. Maya, franchement, c'est bon, hein. Croquettes de crevettes عجب. بينا. Je valide. وبينا l'amour de ma vie، mon petit copain. هنا Signature تعرف نموت على العسولة. يا pas de souci، بعقلك. نبغي العسولي، نبغي التكميم وماشي انت تتكم هاوس بابي Signature وال camembert pané تاعو، زاد جاب لنا croquettes de crevettes panées. واش خويا ما نديروش الريجيم؟ هاني هنا. Trop bon. تبعا. ماما كنت تماملي. أنا خايفة تصنيفها. بصح نقول تعيش يا سارة ليفي تهدر بيديها، تعيش يا سارة ليفي تهدر بيديها. ماما القارص. بنا. دوقو ماما، tu veux؟ جربي ديما، تخلينا واحدة ماما. تعرف خلي كنتي تعرف ضربوا عليه camembert tellement بنين. تو نجيب لهم وحدة. كل واحد يشدها، كاين اللي دا poulet crispy، poulet à la crème، entrecôte، filet. انا درت des noisettes. شرطه. ماما عطيني القارص. خليني ندوقوا معاك، ندوقوا كيف كيف، ندوقوا كيف. نديرو الفلاص. ما نديرو في الليل، نحيه في النهار، ما نجيش شابه. نروح نديرو dégustation انا وياك. يلا يلا. مرحبا بكم كامل في القناة. راح نعطيكم وصفة نتاع المايونيز راح تكون ناجحة معكم من أول مرة راح تخدموا فيها المايونيز، راح تنجحي فيها حبيبتي. اللي ما ينجح لهاش المايونيز تتبع الفيديو للأخير، اقعدي معايا وما تروحيش لبعيد، وما تنسيش ديري j'aime واشتركي في القناة باش تشوفي ديما جديد من وصفات وأخبار حصرية. حبيبتي، واش تجيبي؟ تجيبي حبة نتاع بيض، حبة ولاد الدجاج كما يقولوا ناس الجزائر العاصمة، تزيدي معاها رشة نتاع الملح، تزيدي حبة فرماج، وتزيدي حبة فص ثوم ولا نص فص نتاع الثوم. تحطي البرا وما تطلعيش، حطي البرا حبيبتي وما تطلعيش، خلطي جيدا. من بعد نبداو نزيدو في الزيت بالتدريج كما كنتو تشوفوا في بداية الفيديو. تحطوا الزيت وديروا بالبرا mixeur، حطوا البرا mixeur ما تطلعوش، بشوية بشوية حتى كي تشوفوا القوام نتاع المايونيز تاعكم بدا يتكاثف وبدا يعقد معاكم. حتى حبيبتي ضيفي الزيت حتى كي تشوفي المايونيز ثقال في يدك. كي تحطي البرا mixeur تحسيها ثقيلة باش تجبديها كيما راكي تشوفي حبيبتي. ونسيت حبيبتي ما قلتلكش، نزيدو نص مغرفه صغيرة نتاع la moutarde، ما تنساوهاش حبيباتي اذا متوفرة طبعا عندك، واذا ما كانش عادي جدا. ديري برك، ديري الفرماج، ديري شوية ثوم، نص حبه ثوم، والملح، الملح على حسب الذوق. كي تكملي تطلعي المايونيز تاعك ذوقي حبيبتي، اذا شتيه مسوس زيدي له الملح والخل. ذوك تشوفوه حبيبتي، انا نحط كي نطلع المايونيز نتاعي ومن بعد نقعد نضيف في الخل حتى كي نشوف هذيك الحموضيه نتاع المايونيز في المايونيز اللي نشريوه نتاع ليسور. والله يا حبيباتي غير الذوق يجي خير من المايونيز هذاك اللي نشريوه النوعية الجيدة ليسور. انا راني نحكي وراني نعاود وراني واثقة من واش راني نقول لكم. تبعوا برك الخطوات وان شاء الله راح ينجح معكم حبيباتي. حاجة مهمة ومهمة بالبزاف باش ينجح معك المايونيز، لازم البيض نتاعك يكون بدرجة حرارة الغرفة، يعني تكون البيضة تاعك سخونة ما تكونش باردة تنحيها من الفريجيدير راه ما يصلحلكش. المهم حبيباتي اللي عجبها الفيديو تخلي لي j'aime وشاركي الوصفة مع حباباتك باش الكل يستفيد. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.